القصة الكاملة لأزمة البلوجر أم خالد. في البداية لا تنسى الاشتراك والإعجاب بالقناة. تصدرت أزمة البلوجر أم خالد مع زوجها محركات البحث على جوجل ومواقع التواصل الاجتماعي المختلفة، بعد أن أعلنت أم خالد عن انفصالها من زوجها بسبب التعدي عليها بالضرب والسحل وطردها من المنزل، وذلك بعد ساعات من إعلان عودتهما بعد الانفصال الأول. وقامت البلوجر أم خالد بنشر فيديو أوضحت من خلالة ما حدث لها قائلة: يا جماعة، زي ما شاركتكم امبارح إني رجعت لجوزي محمد بقولوك، والنهاردة لم يمر 24 ساعة وضربت وتم طردي. وتابعت البلوجر قائلة: الدنيا ملهاش أمان، وكل اللي بطلبه الفترة دي تعدي على خير وأعرف أربي أولادي. وخرج محمد طليق أم خالد في لايف عبر تطبيق التيك توك ليرد على الجدل المثار حول تعديه عليها بالضرب والسحل، ليقول: انتي اتضربتي علشان لسانك طويل. ومن جانبها نشرت البلوجر أم خالد عبر خاصية الستوري على حسابها الشخصي على إنستغرام صورة أثارت بها جدلا واسعا، حيث ظهرت وعلى يدها كدمة زرقاء، وردت على طليقها حيث قالت خلاله: الحمد لله، أخيرا اعترف إنه ضربني، بيقسم وبيحلف على المصحف كذب. وأكملت أم خالد: مفيش حد عارف أنا مريت بإيه واستحملت إيه في حياتي غير ربنا. مفيش حد كان شاهد على كل الليالي الصعبة اللي ما كنتش عارفة أنام فيها من الألم اللي في قلبي، على كل لحظة قلبي انكسر فيها. وتابعت قائلة: فرحتي باظت، مفيش يوم غير لما ببص للسما وأقول له: يا رب حلها أنت من عندك. كان عندي يقين في ربنا إنه هيعوضني خير، لأن ربنا عادل وأنا استحق أعيش اللي باقي من عمري. لا تنسى كتابة رأيك في التعليقات عن سبب الأزمة من وجهة نظرك.